بلد الفاتحة لكل المكارم باب صبحة فوضى يا أخي الله يزل وخراب الشي سبب الكارثة ونهانا شباب إعلان الرزايل يومي في الواتساب يومي مصيبة نشط واستلم في الحال حكاية عجيبة صور الود مدخن وضارب بالترطيبة خلت نفسي من ناحية بلادي كئيبة كيف يا سادة تسمح بالفساد الحاصل تدوا جوازنا للنيب لباس الناصل مسلسلنا السهداء بالبشوف مواصل مرضا خاش في عرض البلد دون فاصل وطنا فيه فرسان بهرس العدو هرس أطحت أرض للزل والكوارث مرسى ناس ندراس والشلة هناك منغرسة يابوا السمعة للبلد المستفة فرسة جوازنا اليوم يا ود ابن عوف نفخربه الدل ما بعز تاريخ وطننا وحربه زمان اجدادنا وضعوا العز وحددوا دربه خربوا الخيخة ود الحافظ الله يخربه كيف يا شلة السجم الدوام مخمورة تمرق برا للفوضى وتخربوا السورة ديما بلدنا في كل البلاد مشكورة ما تزلوها بالعار البدل النورة الزول حق قبال ما يفك لسانه يراعي السمعة للبلد الدوام عنوانه قبال ينطق النبزل بيقلل شانه يتذكر جدودنا زمانه كيفين كانوا العيب كونه تدو جوازنا لكل هامل سوي دراسة للأخلاق وفحصا شامل يا مدير الجوازات اصلوا اوعد جامل عشان ما يطلع الخايس النذل بيعامل ود الحافظ اللي فيه احتراف وبجاحة مفروض يترجم والمثل ما يشوف راحة لو اتكاتفنا نفذنا الغصاص في الساحة بنرتاح نحن من المثليين بصراحة ما دام لينا في كم دولة نحن سفارة مفروض تخمد النار المولعة نارة كوننا نحصد السمعة الملانة زفارة استهتار بصيب عرض البلد وحقارة ونحمد الله لسه وطننا فيه رجال بيقول الغير علامة ومضرب الأمثال زمان تاريخنا سجلوا موطن الأبطال وفيه كرام بعافوا الزل وحب المال فيه بنوت شرفهم فوق ما بنتغالط مواعين عفة مليانة يا من سالت فيه عزة من عهد قديم لا زالت ما بتتغير قصرا سنين وطالت لسه فينا مختربين عظيم أخلاقهم إبليس أصله في الدرب الغلط ما ساقن دايرين يأكلوا لقمة حلال حرام ما عاقن جرت في عروقهم العزة ونظيفة وراقن فيه البنطط الكيك المدفك حبره وفيه العالم العامل حساب ليشبره فيه الطيب الكل كسر يمس يجبره فيه الفارس العارف عدوه وخبره ونأسف عزة كان جرحوك وزلوا كرامتك ونأسف إنه أشباه الرجال من خامتك وحات اسم الله يوم تحكل بنحفظ غامتك صدرنا بقابل السيف اللي بيقصد هامتك نحن اللي عندنا التاريخ بنوه اجدادنا بنموت فيه شرفنا وشان نصونا بلادنا مفروض نوعى ليقولنا وكلام حساتنا شان ما نقتل العفة ونزيع حدادنا شباب دولتنا يا ريت تبقوا لنا علامة تراعوا التكنولوجيا وتحسن استخدامها نصونا عروضنا من دول الفجور اسهامة شان ما تجينا من جهة بلدنا ملامة ختامنا عرف كل زول اخترب من ديرته عنوان للبلد بيحكي صفاته وصيرته السوداني معروف من امانته وغيرته ما تسووله سمعة ضر تعيق مسيرته ما تسووله سمعة ضر تعيق مسيرته اللمين الهواري.